اما بنكون مسافرين بره على المستوى حتى المنخفض، يجي يقول لك ايه؟ انه يا جماعه يعني مثلا كنا في لندن، في عاصفه جايه والناس عارفه ان في عاصفه جايه، خد بالك العاصفه دي هتبقى عامله بالشكل الفلاني. بيخلوا المحلات، والمحلات طبعا مش عايزه مشاكل، تشيل من قدامها الترابيزات والكراسي وبتاع عشان في عاصفه. الناس اللي هي بتبقى حاطه في البلكونات بتاعتها او في الاماكن الخارجيه عفش او حاجه، يشيلوا الكلام ده عشان ممكن يكسر الازاز. الناس اللي مش قافله الازاز بتاعها كويس علشان ما يبقاش فيه الصفافير الجامده ديت والهواء اللي يبوظ البيت. يعني اقصد احنا لازم برضو نقدر نساعد في اشياء مش هنقدر نعمل فيها حاجه. ان المطر ينزل اكتر من متوقع، طبعا آن الأوان إن العالم ومصر والدنيا تقول هذا ما جنيناه على الكرة الأرضية وما جنينا على أحد. التغيرات المناخية اللي حضراتكم شايفينها دي نتيجة اللي احنا عملناه في البيئة. أظن آن الأوان، لأنه على مدى عشرات السنين كانت الناس تقول يا راجل بيئة إيه وكلام إيه، صلي على النبي، كربون، مش عارف إيه، ارتفاع حراري، إيه يعني شوية تلج في السقف في القطب الشمالي ولا في القطب الجنوبي يسيحوا، إيه المشكلة؟ لا خلاص دلوقتي عرفت إن أنت لعبت في الكرة الأرضية. إحنا بوظنا، إحنا خرمنا الكرة الأرضية، احنا بوظنا الكرة الأرضية، فاحنا بندفع الثمن. في ثمن بيدفع دلوقتي سواء في مصر أو في العالم كله. فطبعا الأشياء لازم نواجهها ولازم نقف قدامها، لأنه الطبيعة لا ترحم.